هلا، وشلونكم؟ اليوم رجعت لكم فيديو جديد. الفيديو مالتنا هنلعب لعبة محاكي الالعاب. قبل ما نبلش الفيديو، like واشترك في القناة و let's go نبلش. طبعا هسه راح اسمي اسم جي gaming، okay؟ راح نسمي اسم يعني المحل مالتنا. هسه يحمل وارجع لكم. طبعا حمل، هسه راح نسوي جولة بالبيت. اول شي غرفة النوم، هنا باب ما يفتح، هنا حمام، هنا غرفة صغيرة ما ادري شنو هي، وهنا المكتب مالتنا، هنا عندنا الصالون والمطبخ. اول شي خلنا ناكل لان جوعانين. هسه راح نطلع. طبعا هذا باب الشقة، رقم الشقة مالتنا 233، okay؟ خلينا ننزل، خلينا نطلع من الفندق لانه هاي الفندق اكيد، okay؟ هذا شي يبيع اكل، هذا كمبيوتر وما ادري شنو، او هذا المحل مالتنا. هسه خليه ننظف المحل لانه وسخ، يعني ما يقدرون ينظفوه. طبعا اكيد المحل فارغ. طبعا راح انظف هذا كله وارجع لكم. هي هذا وهذا. طبعا نظفنا المكان، هسه خلينا نحط هذا بالقاع، هذا نحط، نعلق الصورة هنا، خلينا نثبتها. يلا، هسه راح نطلب ادوات مال الالعاب وهذولا من برا. اول شي نطلب هذول اللعبات، بعدين نشتري الكمبيوتر وما ادري شنو. اول شي هذول الاربعة عمود لا يصير هوسة علي، okay؟ هذا ايش كد سعره؟ هذا اغلى من اللي يبيعوه هناك، okay؟ خلينا نجيب، خلينا نحطها مكان عدل. تمام guys، راح اوقف وارجع لكم. طبعا هسه نجيب الثانية، خلينا نحطها هنا. تمام، هسه راح نجيب الصندوق الرابع. طبعا راح اوقف واجيكم. طبعا حطيت الرابع والثالث هاي. تمام، هسه راح نطلب كمبيوتر والميز والكرسي. حطلب هذا الاسود، حلو، وراح اطلب الكمبيوتر هذا، وهسه راح اطلب الميز، حاسويه اسود باسود عمود يطلع حلو. تمام، هسه راح ننتظر. هذا يمكن حرامي، okay؟ جبنا هذا، اكيد الكرسي. تمام، yes، صح، الكرسي خلينا نحطه. تمام، هسه راح نجيب الميز. اي صح، خلينا نحط الميز بمكانه، الميز بمكانه، ونحط الكرسي بمكانه، ونجيب اللابتوب او الكمبيوتر بمكانه. تمام، okay، حلو حلو. هسه راح نفتح المحل، ندوس open. تمام، هسه انفتح. هذا الفقير، ما هذا مو فقير، ما ادري حرامي، ما ادري، اتوقع حرامي. اذا طب المحل يمكن يبوق المكان، اكتله بالعودة لانه اكو عودة. المهم خلينا نقعد وننتظرهم او طبوا. مش نشتري بعد؟ ها، نشتري بعد ميز وكرسي، ما يكفي نشتري لابتوب، okay؟ خلينا نشتري كرسي ونفتح المحل، هم يعطونا فلوس واحنا نشتري، okay؟ حرامي حرامي، خليني احط هذا واروح اكتله. تمام، خلينا نحطه بسرعة قبل لا يبوق هذا الحرامي المكان. تكتبوا لي بالتعليقات هذا حرامي لو مو حرامي. تمام، طبعا محلنا راح يصير كلش حلو. تمام، خلينا نقلب نقلب. طيب، okay، تمام. هسه اللابتوب ما طلبته لانه ماكو، ما يكفي. هذا الفقير، الفقير ما ادري حرامي، حاضر بالعودة، عيونه تخوف. okay، خلينا نحطه، خلينا نشوف اللابتوب بالكمبيوتر كيف سعره. ما عندنا فلوس. تمام، كأنه اجى حرامي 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 حرامي. تعال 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 تعال. عاد ثاني مرة بعد ما تبوق بسز. والله شباك هالمرة، شبايك الكرسي، خلنا نرجعه. تمام. اكيد هسه عندنا فلوس نطلب. اجى مرة ثانية، اجى مرة ثانية هذا الحرامي، بس يفوق ويرجع لي ورا. شو اخر؟ تعال تعال، اكيد لا يرجع يبوك، اكيد لا يرجع يبوك. okay تمام تمام. وين ايش بايك هذا؟ هذا ايش بايك؟ هاي بايك الصورة اللي هنا. okay خلينا نرجعها، خلينا نلزم العودة، اخاف يجي هذا. تعال تعال موت. هسه حتى هاي طلعت من وراه. تمام، لابتوب طلبناه. تمام تمام تمام. هسه ننتظره يجي. طبعا guys وقفت الفيديو واجيت وحطيته، صارت هوسة علي، فراح اعيد تصفيط الميز هذا مرة ثانية. فيلا خلينا نحطه. تمام، لا لازم نرجع ورا. طبعا هسه انا رجعته وعدلته وصبغت الحايط، وكل شي صبغته طبعا مثل ما قاعد تشوفون، والقاع صبغتها. فخلني نفتحها. طبعا صار لي الحرامي، انا ما راح افتحها غير لما يروح الحرامي افتحها مطيبك. طبعا قاعد صار لي ساعة فاتحته قبل لا افتح الفيديو، ما يجون زبائن، فخلنا ننتظر. انا رجعت فراح اشتري اكل. تمام. طبعا اريد اشتري صور على نعلقها بمكان، بس ما ادري امتى راح اشتري واطلب. تمام، وينه هذا؟ تمام، خلنا من العودة، اخاف يجي الحرامي. تمام، حاسة لازم ننتظر يجون الزبائن. الزبائن ما قاعد يجوني. طبعا guys هذا حرامي ما تفكر، عيونه تخوف. انا حاسة هذا حرامي وهذاك حرامي، بعد ما ادري احساسي صح مو صح، ما ادري. اتوقع لازم نشوف الصور ايش كيف اسعارها، اذا رخيصة نشتري، اذا او رخيصة okay هاي عندنا اياها نشتري هذا وهذا. تمام، خلينا ننتظر يوصلن الصور. تمام هاي okay واللوحة. تمام، خلينا نقفل الباب، نحط هاي هنا، هاي راح نحطها بمكان هاي لانه هو نفس الشكل مال اللعبات. تمام، كل شي تمام. هسه احنا اتوقع دنيا ليل فما يجون، خلني ننام. والله نجرب، ما يصير يقول لي إيه لازم تيجي تنام بساعة ما ادري امتى، يمكن ب12. okay لازم ننتظر لحد 12، بس الساعة بعدها ما صايرة، ننتظر. طبعا guys هسه واخيرا جو زبائن. طبعا محلي صار حلو حلو، فنجيب العودة وننتظر، خاف يجي مجرم او مجرم او حرامي، هو اسمه حرامي. طبعا guys هنا راح انهي الفيديو، اذا عجبكم حطوا like واشتركوا بالقناة. bye.